Coucou les filles, j'espère que كاع راكم لاباس. انا الحمد لله جيتكم la nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم كما شفتوا في العنوان مشترياتي للمدرسه. Bon, انا رحت لبوبايا، كان كلشي رخيص، وكان ال prix تماك ça va، كانوا دايرين promotion. قبل ما نبدا la vidéo ما تنساوش ديروا لي like و abonner للقناة وتخلوا لي commentaire شباب كيما نتوما، وهيا نخليكم تشوفوا la vidéo. وهنا نكون وصلنا لاخر فيديو، نتلاقوا في فيديو جاي ان شاء الله. Bye.